طعمية ايه اللي ما عندكش فكرة على الكورة؟ الطعمية دي مطلعة محمد صلاح ومرموش واحمد حسام ميدو وابو تريكة ومحمد بركات ومحمود الخطيب وحسن شحاتة. الطعمية دي عندها 7 افريقيا، انت عندك ايه غير الوكسة والندامة؟ الطعمية دي عندها نجوم من نجوم العالم. الطعمية دي اتعادلت مع هولندا. الطعمية دي اتعادلت مع البرازيل. الطعمية دي كسبت ايطاليا. طعمية ايه يا ليفا؟ اعرف انت بتكلم مين؟ انت بتكلم المصريين، احسن نادي واحسن اندية في افريقيا، احسن منتخب في افريقيا. تتكلم ازاي؟ اعرف انت بتكلم مين وبعد كده نادي عليهم، وباذن الله هنكسبكم النهارده.